طب جربي كده تعملي الكابوريا بطريقتي وانا اوعدك ان شاء الله عمرك ما هتندمي. كابوريا مستويه صح، طعمها تحفه جدا جدا. محتفظين بالطعم الحلو لان احنا ما ضفناش ميه كتير. طريقه مثاليه جدا للكابوريا. عايزه اقولك ان الكابوريا طالما غسلتيها صح وعملتيها بالطريقه الصح، عمرك ما هتلاقي فيها طعم زفاره، بل بالعكس هتلاقي طعمها مسكر وتحفه جدا. تعالوا كده نفتح واحده مع بعض عشان اوريكي هي قد ايه من جوه مستويه حلوه قوي. بصوا هي كمان ما شاء الله مبطرخه اهي، نضيفة جدا ومستوية. عايزة اقول لكم لحمها والله دايب. تابعي معايا الفيديو عشان تعرفي احلى واسهل طريقة لعمل الكابوريا، وان شاء الله لو عملتيها مرة بطريقتي دي هتعتمديها ومش هتعمليها غير بنفس الطريقة. تابعي معايا الفيديو للاخر، ويا ريت ما تنسيش تدعميني بلايك وشير للفيديو. ولو اول مرة بتشوفيني انا اسمي سعاد، ولو لسه ما اشتركتيش في قناتي يا ريت تشرفيني وتنوريني باشتراكك فيها. يلا بينا نسمي الله ونبتدي الوصفه بتاعتنا. اول حاجه هنا انا عندي الكابوريا، طبعا انا غسلتها كويس جدا بميه وليمون وكله تمام، وصفيتها بعد كده من اي ميه فيها. اهم حاجه خطوه الغسيل دي، وندعك كده بايدينا كويس في الكابوريا عشان لو فيها اي حاجه تنزل في الميه الجاريه. تمام. عندي بصلايه مقطعاها كده، انا قطعتها 4 وكل ربع قطعته على جزئين. عندي بصلايه وطماطمايه وبرده حبه كده من الفلفل الرومي، وعندي فصين كده كبار من الثوم وليمونه. تمام. اول حاجه معلقتين من الزيت والحله تكون سخنه، هننزل بالبصلايه ونبتدي نشوح فيها شويه صغيرين، وبعدين هننزل عليها بالكابوريا. بصوا الكابوريا نضيفه ازاي ما شاء الله وبتلمع. ده لاني غسلتها كويس زي ما قلت لكم بميه وليمون، وتحت الميه الجاريه بايدينا كده ندعك فيها، لو اي حاجه على الجسم بتاع الخارجه هتنزل على طول. مهم جدا انك تغسليها عشان ما تلاقيش في طعمها في الاخر في اي زفاره. هحط بقى الكابوريا كلها كده في الحله، وبعدين هقلبها كده تقلبتين مع البصل. طبعا دي تقريبا مثاليه بالنسبه لي ان انا هرج الحله كده بالكابوريا. بصوا بقى فصين الثوم، طبعا الثوم بتاعي كان صغير فحطيت كده حوالي 3 فصوص. عايز اقول لكم ان البتاعه بتاعه الثوم الهراسه دي نينجا تحفه جدا، احلى من اللي هي الستانلس او الالومنيوم اللي بتحط فيها الفص وتضغطي عليها. بالنسبه لي دي عمليه، انا جبت التانية بصراحه طلعت بايظه معرفتش استخدمها خالص. تقلبتين كده للكابوريا، وبعدين هنزل بقى بالفلفل والطماطم والثوم كمان. ما تزوديش توم عشان ما نخليش طعم التوم هو اللي طاغي، لا هما فصين كفايه قوي. لو مش كبير قوي الفص تقدري تحطي 3 فصوص يعني. تمام قوي كده. دلوقتي بقى برضو هديهم تقليبه كمان. شايفين اللون بتاعها ابتدى يغير. تمام كده. دلوقتي بقى هنزل بعصير الليمونه. طبعا يفضل الليمونه بتاعتك تكون كبيره شويه، لو الليمونه بتاعتك مش كبيره تقدري انك تحطي ليمونتين. ودلوقتي هننزل بقى بالتوابل، يعني حوالي معلقه صغيره من الملح، معلقه صغيره مش مليانه قوي من الكمون، نص معلقه كده من الكزبره. وهي دي التوابل، ما بنزودش توابل خالص عشان ما تغيرش طعم الكابوريا. تقليبه كده بالظبط. وانا هنا كنت مسخنه ميه، مش بحط ميه بارده، وكمان المفروض ما نحطش ميه كتير، يعني نص كوبايه بس من الميه. لو حطيتي ميه كتير في الكابوريا هتضيع لنا طعمها خالص، احنا عايزين نحتفظ بلحم الكابوريا المسكر. تمام. على نار هاديه بقى، هتقعد حوالي تلت ساعه بالظبط، يعني من 15 ل 20 دقيقه، مش اكتر من كده. على نار هاديه يا بنات، والميه بتكون قليله خالص، يعني نص كوبايه تمام قوي تسوي لنا الكابوريا. هي اصلا الكابوريا بتستوي على البخار. وده كان شكلها بعد 20 دقيقه بالظبط. بصوا ما شاء الله ريحتها والله العظيم تحفه. جربي تعمليها بالطريقه دي وان شاء الله تعتمديها زي ما قلت لك في اول الفيديو. طبعا الميه بتاعتها دي او الشوربه في ناس بتحب تشربها، عايز اقول لكم هي طعمها خطير، بس انا عن نفسي مش بفضلها. زي يعني شوربه الجمبري بالنسبه لي هي الاساس، لكن الكابوريا لا، ممكن ادوق الميه بتاعتها كده اشوف حقيقها مظبوط او لا، لكن ان انا احط طبق واقعد اشربها مش بفضل، مع اني والله طعمها جميل بس مش فاهمه ليه يعني. وده كان شكلها في الاخر. ان شاء الله تجربوا الوصفه بتعجبكم، يا ريت تنسوش تحطوا لايك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.